Donc اول حصة بالنسبة لنا في ال compta générale، واحد ال rappel بسيط. قلت لكم الناس اللي كانوا حضروا معايا la séance اللي فاتت ان l'objectif ديالنا هو نفهموا ال concept ديال ال compta générale. شنو هو ال concept ديال ال compta générale؟ هو ال concept ديال اي واحد بغى يدير projet ديالو، فاول حاجة كيبدا بها هو كيقلب على ال financement. ملي كنقول financement يعني كنقصد التمويل. اول حاجة كيقلب عليها هو ال financement، يعني التمويل. في هذا ال financement كنلقاو عندنا ثلاثة ديال الحوايج. الحاجة الاولى هو راس المال ديالنا، يعني كنخصنا نقلبوا على ما يسمى بال capital، هو راس المال. ثاني حاجة، فاش كنبغي ندير شي مشروع ديالي اولا شي projet وكنبدا بال capital وال capital ما كيقدنيش، علاش قلنا كنمشي كنقلب على des crédits؟ يعني هنا كنمشي كنقلب على ما يسمى ب l'emprunt. L'emprunt هو القرض، d'accord. من بعد ما كنجبد راس المال ديالي وكنلقى l'emprunt اللي هو القرض، يعني كنتسلف الفلوس وما كيقدونيش الفلوس، شنو كنمشي كندير؟ شنو كندير؟ كنمشي كنتسلف. Donc هنايا كنهضر عاوتاني على ال crédit، mais غير هاد الكريدي باش كيختلف على هاد الكريدي اللي قبل منه. هنايا كنكون كنتسلف فلوس، اما هنايا كنكون كنتسلف سلعه. يعني الشخص اللي كنكون كنتعامل معاه كيكون كيتسمى fournisseur، d'accord. باش نفهموا واحد الكادر مهم، que حنايا كنهضروا على اساس حنا هما المقاوله، donc حنا هما l'entreprise. L'entreprise كما قلت لكم كتجي بين جوج ديال الناس. شكون هما؟ كاين عندنا ما يسمى بال fournisseur. شكون هو ال fournisseur؟ هو الممول. هاد ال fournisseur هو اللي كيعطي السلعة l'entreprise باش l'entreprise كتشري ديك السلعة ولما كتبيعها لل client. Donc هاد العلاقة خصكم تبقاو ديما عاقلين puisque هي l'objectif ديال l'économie كلها. L'entreprise الوسط كيعطيها ال fournisseur السلعة وهي كتبيعها لل client. حنا دابا باقي ما كنهضروش على التعامل ديالنا مع ال client، حنا باقيين يلاه في التعامل ديالنا مع l'entreprise مع ال fournisseur. Normalement هاد l'entreprise هادي علاش غتمشي تقلب على ال financement؟ قلنا باش دير واحد ال projet، ولكن اش غادي دير بكاع هاد الفلوس؟ شنو غادي دير بهم؟ قلت هذيك المرة علاش l'entreprise par départ كيخصها تمشي توجد راس المال وتوجد l'emprunt وتاخذ شي سلعه. علاش هادشي كله؟ يعني باش دير اش؟ باش تقاد التجهيزات ديالها، يعني باش تشري les immobilisations. صافي. من بعد ال financement اشنو كيجي؟ Donc هي الفلوس حضرات، الفلوس شنو كنمشيو كنديرو بها؟ كنمشيو كنشريو بها des éléments اللي هما عبارة على des immobilisations. اي entreprise ديروا في بالكم ان الفلوس اللي غادي تخسر كتخسرهم على جوج ديال الطرق، سواء كتخسرهم في شي حوايج كيتسموا X، سواء في شي حوايج كيتسموا Y. شنو الفرق بين هاد X و Y؟ هاد X الا شراتهم l'entreprise كيدوزو عندها مده اكثر من عام، يعني supérieur 12 mois. والحوايج تاع Y مالهم العكس ديال هادي، كتشريهم ولكن شحال غيدوزو عندها؟ مده اللي هي قل من عام. هادو اللي كيكونوا كيدوزو مده اكثر من عام هما اللي كيتسموا actifs immobilisés، هادو كيتسموا مثلا actifs circulants. Donc غير présentation بسيطة، mais l'objectif ديالنا شنو هو؟ غنمشيو على حسب l'objectif اللي غيكون عندكم في l'examen. ال prof غادي يجي يعطيك liste ديال بزاف ديال الحوايج. نشوفوا مثلا هنايا كما كتلاحظوا عندنا واحد l'application، هادي entreprise نهار 1/1/2005. هاد l'entreprise شنو دارت؟ شرات شي حوايج. هاد les éléments هادو كيخصنا نصيبو في ما يسمى اش؟ ال bilan، اللي هو l'objectif ديال هاد l'exercice. Donc établir le bilan de l'entreprise. وشنو قلنا على ال bilan؟ كيفاش كيتقاد؟ ال bilan هو عبارة على واحد الطابلو كيكون على هاد الشكل وكيكون مقسم على جوج ديال الحوايج، كاين جهة على اليمين وجهه على اليسار. الجهة اللي على اليمين كتكون كتسمى passif، والجهة اللي على اليسار donc هذه اللي على اليسار كتسمى actif. شنو كنديرو حنايا؟ كنشدو هذوك العناصر اللي عطاونا في التمرين وكنخصني نعرف شكون هو ال passif وشكون هو l'actif. بمعنى اخر، شحال من واحد غادي يقول لك شنو كنقصدو بكلمه passif؟ Passif كنقصدو بها les ressources، يعني هاد الحوايج اللي ذكرت انا هنايا، هاد ال financement هادو راه هما اللي كيتحطوا في ال passif. يعني ال passif هنا عنده علاقة فقط بال financement ديال l'entreprise. بالنسبة l'actif هو اللي كنسميه ما يسمى ب les emplois. شنو هما les emplois؟ كيعقلوا معايا، ال passif هو الفلوس و l'actif هو الاستعمال ديال ديك الفلوس. مثلا الا قال لك عندي capital وخديت عاوتاني واحد ال matériel informatique، شكون اللي غيكون في ال passif؟ شكون اللي غيكون في l'actif؟ باينة que ال capital هو عبارة على فلوس بالنسبة لي، يعني عبارة على financement، يعني هو ال passif. ولكن ال matériel informatique راه كنشري، كيف ما قلت لك ديك المرة ديما كنبوزي واحد ال question. شنو هي هاد la question؟ فاش كيعطيك ال prof شي حاجة X كتتسول واحد السؤال اللي هو، شكون اللي باقي عاقل عليه؟ باش نقدر نفرق واش ديك الحاجة passif ولا actif. عاوديها بطريقة اخرى، المهم صحيح هاد السؤال ولكن بطريقة اخرى. que هذيك الحاجة واش كنشريها او لا كنشري بها. مثلا ناخذ هنا مثال، نشوفوا مثلا هنايا matériel de transport. واش ال matériel de transport باش يكون عندي غادي نشريه او لا ال matériel de transport هو اللي غيشري لي الحوايج؟ كنشريه. donc الحاجة الا كنت ديما انا كنشريها عقلوا عليها راه كتكون actif. l'actif هو فين كنخسر الفلوس ديالي بهذا المنطق، ال passif هو اللي كيعطيني الفلوس. donc غادي نشوفوا des applications و même temps غنعطيكم des astuces باش تبقاو ديما عاقلين على la notion تاع ال passif و l'actif. donc كنشوفوا l'application الاولى. الناس اللي كانوا la séance اللي فاتت راه كنا déjà درناها هادي. donc هاد l'exercice كلشي كيبان ليه. عندنا نهار 1/1/2005 جوج ديال الناس، deux personnes se sont associés pour créer une société. Donc هما بجوج شركة باش يكريو واحد société. Ils sont apporté un capital ديال 800 الف درهم. donc اول حاجة كنبداو بها كما قلتو في ال schéma اللي كنت درت هنايا، اول حاجة كنبداو بها فاش كتبغي تكري ال projet ديالك هو كتمشي كتبدا بال capital. من ال capital عاد كندوزو l'emprunt، عاد كندوزو لشي crédit. alors هاد الشخص هذا اول حاجة بدا بال capital ديال 800 الف درهم et ont emprunté une somme ديال 200 الف درهم. شنو دار في هذه العملية؟ donc مشى فلوسه هو، يعني راس مالهم هو 800 الف درهم. 800 الف درهم malheureusement ما قداتهمش. شنو مشاو داروا؟ مشاو عاودوا تسلفوا شحال؟ 200 الف درهم. هاد الفلوس اش غيديروا بها؟ Ensuite ils ont utilisé cet argent pour faire les emplois suivants. donc كما كتلاحظوا فاش كنت هضرت على ال bilan اشنو قلت؟ ان ال passif اش كيتسمى ressources ولا كيفاش كيتسمى emplois. يعني emplois هما الحوايج اللي انا غادي نشري. داكشي اللي قالوا هنا في التمرين، قال لك هاد الفلوس غادي ناخذوهم باش اش؟ باش نشريو les emplois suivants. 800 الف درهم و 200 الف درهم واش كتمثل ليا ال passif ولا l'actif؟ واش ال ressources ولا emploi؟ هما ال ressources، وقلنا ان ال ressources هو ال passif ديالنا. مزيان، هاد الحوايج اللي شرينا واش شريناهم اولا هما ressources ديالنا؟ بمعنى اخر هاد الحوايج باش يكونوا عندي خصني نشريهم، خصني نخلص عليهم شي حاجه. donc هاد les éléments اللي انا شريت بالنسبة لي هما les actifs، هما les emplois. donc عندنا acquisition de fonds de commerce، عندنا acquisition ديال local، acquisition mobilier de bureau et cetera. La séance اللي فاتت كنت شرت لواحد القضيه، شحال واحد غادي يسول شنو كتعني كلمة acquisition، شنو هي acquisition؟ اش علاش ما يقولوش achat؟ علاش قالوا acquisition؟ مزيان، ديك المرة قلنا واحد القضيه، قلنا كاين جوج ديال الكلمات تبقاو كتسمعوا، غتبقاو كتسمعوا كلمة achat وغتسمعوا كلمة acquisition. La même chose غتسمعوا كلمة vente وغتسمعوا كلمة cession، وهما راه نفس المعنى، mais هذه كتستعمل فوقيته وهذه كتستعمل فوقيته. بحال مثلا هنايا اشنو استعملوا؟ كلمة acquisition ولا achat؟ Acquisition. فاش كتسمع كلمة acquisition يعني راه ديك الحاجة اللي انت شاري عبارة على تجهيزات. ثم غادي باقي ما فهمش هاد كلمة تجهيزات، غادي نعطي مثال. شنو المثال اللي كنا عطينا هذيك المرة باش شرحنا كلمة acquisition مع كلمة achat؟ شنو المثال؟ قلنا مثلا. Entreprise ديال الخياطه، d'accord، entreprise ديال الخياطه. هاد l'entreprise ديال الخياطة شرات الماكينات والطوابل. واش دوك الماكينات والطوابل هما الحاجة ضرورية باش نبداو الخدمة ولا غير كيساعدونا باش نخدموا؟ نعطيكم بطريقة اخرى، كاين الماكينات والطوابل وكاين الثوب والخيط، شكون اللي اكثر اهميه؟ اللي ما كانش ما كايناش الخدمه. هما في الحقيقة راه بجوج، ولكن شكون في الدرجة الاولى؟ الثوب والخيط. Alors دوك الثوب والخيط هما اللي كيتسموا المواد الاوليه، يعني فاش كنشريو هما اللي كنقول كلمة achat، المواد الاوليه او les matières premières. عقلوا لها، فاش كتسمع كلمة achat ديك الحاجة اللي شرينا عبارة على مواد اوليه، يعني الا ما كانش ما كاينش الخدمه. اما فاش كتسمع كلمة acquisition يعني عبارة غير على des immobilisations، غير تجهيزات كيعاونونا باش نبداو الخدمه. بالنسبة لهادشي، فاش كنسمع vente يعني بعت شي حاجة اللي هي رئيسيه، وهنا بعت شي حاجة اللي هي ثانويه. انا نعطي مثال عاوتاني، l'entreprise ديال الخياطة شنو كتبيع؟ شنو خاصها تبيع؟ الحوايج et cetera. ولكن الا شي ماكينة قدامت وباعتها، واش الماكينة شي حاجة رئيسية ولا ثانويه؟ Alors الا باعتها غادي نقولوا cession، ولكن الا بعنا الحوايج غادي نقولوا vente. هذا هو الفرق. بالنسبة l'exercice اللي كان تعطانا، هو عطانا كما قلت لكم جوج ديال العناصر. كاين شي عناصر هما اللي كينتميو لل ressources، يعني هما بالنسبة لنا ال financement ديالنا، وهاد الحوايج هما les emplois. ال bilan كيفاش غادي يكون؟ فمثلا الا شفنا تصحيح غنلقاوهم عطاونا ال bilan على هاد الشكل. لاحظوا معايا، donc بالنسبة لل bilan مقسم على جوج، كاين passif وكاين l'actif. ال passif كانوا بالنسبة للتمرين غير جوج ديال العناصر، كان ال capital وكاين l'emprunt. ال capital ال montant ديالو و l'emprunt ال montant ديالو. نفس القضيه، هاد ال capital و l'emprunt الا جمعناهم شحال كيعطيونا؟ مليون. هاد مليون شنو غادي دير بها الشركة ولا شنو غيديروا بها دوك جوج الناس؟ غيمشيو يشريو بها هاد المسائل هادو، غيشريو بها fonds de commerce، local، mobilier de bureau، matériel de transport، marchandises. وإلا شاطت شي حاجة ديال الفلوس فين غيحطوها؟ La banque. هاي. Et parmi les objectifs اللي خصكم تبقاو عاقلين عليهم هو فاش كندير ال bilan خاص ديما نحترم اهم حاجه، شنو هي؟ هو في الاخر خاص تكون عندي اش؟ L'égalité. Que هاد العناصر اللي غادي تحط هنا الا ما كانوش كيساويو العناصر اللي غادي تحط هنا، يعني راه ما درنا حتى شي حاجه. واضح؟ بالنسبة لل bilan، شوف معايا، ال prof كيدير بحال هاد الطريقه، كيعطيك liste ديال بزاف ديال الحوايج، d'accord، كيعطيك liste ديال بزاف ديال الحوايج وكيقول لك صايب لي ال bilan. Normalement ماشي غادي نجيو غادي نبداو نهزو نحطو في الطابلو على اليمين، هذا نحطو هنا ولا نحطو هنا. اول عملية كيخصني ندير هو يعطيني اللي عطاني، خصني اي حاجة قريتها خصني نحدد واش هي اش. فاش كنقول ال bilan، ال bilan مناش كيتكون؟ من ال passif و l'actif. اي حاجة تعطاتني خصني نعرف واش ديك الحاجة passif او لا actif. الا قدرت نعرف كاع les éléments اللي ممكن يكونوا عندي في اي bilan كيف ما كان، راه ال bilan ال chapitre الاولى غتولي تجيكم ساهله، حيت ال bilan كيتعاود، d'accord. مثلا نساو les montants، نساو شي، دابا خصنا نشوفوا معنا غير هادشي. بالنسبة لل capital social واش actif ولا passif؟ هنا غندير معكم واحد القضيه. بالنسبة لل bilan ديالنا كاينين شي كلمات غتبقاو ديما كتسمعوهم، يعني ما غيخلقوش لكم مشكل. الا كنت غنهضر على ال passif، اول كلمة غنكون كنسمع هي ال capital، يعني فين ما تسمع ال capital ما تفكرش، خاصك تحطو هنا، يعني passif. غتسمع كلمة emprunt، غتسمع كلمة اش؟ Fournisseur، غتسمع كلمة dette. صافي، اربعة ديال الكلمات الا سمعتيهم ما تفكرش comme quoi راهم passif. بالنسبة ل l'actif شنو هما الحوايج اللي ممكن نسمعهم؟ قلنا ديك المرة واحد القضيه، الا سمعتي هاد جوج كلمات ما تفكرش راه actif. شنو هما؟ الا سمعتي كلمة matériel اولا كلمة mobilier، مثلا كيقول لك matériel de transport، mobilier de bureau، donc كيفو تسمع شي كلمة بدات بكلمه matériel ولا mobilier ما تفكرش، donc راه عبارة على actif. غادي نسمعوا مثلا banque، la banque، وغنسمعوا كلمة la caisse، هادو كيتعاودوا بزاف، اولا client. صافي، matériel، mobilier، caisse، banque، client، هادو راني وفرتهم عليكم راه كيتحطوا في l'actif. نفس القضية بالنسبة لكلمة marchandise، كما كتلاحظوا راه كنكتبوا غير l'abréviation، راني كنكتب وكنقول الحاجة شنو كتعني. الاولى كنقصد بها كلمة matériel، هنا mobilier، هنا بونك، هنا client، هنا caisse، هنا marchandises. هنايا كاينين هاد اربعة الكلمات هما اللي غتلقاو بزاف: capital، emprunt، fournisseur، dette. صافي، باش ندوز لديك liste وكل واحد غادي يقول لي واش هي passif ولا actif مع ال justification، علاش غتكون passif او علاش غتكون actif. Alors غادي ندوز l'exercice. اول حاجة capital social، واش دابا قول لي شنو غنكتب حداه هنايا، واش A ولا P، يعني واش actif ولا passif؟ مع العلم ان ال passif ها هو وال actif ها هو. ال capital فين سمعناه؟ passif. يعني الا عطاني ال prof ال montant ديالو راه غادي نحطو في هاد الجهة في ال bilan. Donc شنو غنكتب هنا؟ P. هاي réserve légale ما عرفتوهاش ياك؟ هادي ما عرفتهاش. نشوف ديما، شوف فاش كيعطيك ال prof ال bilan كتمشي للحوايج اللي انت شايفهم وعارفهم. ال réserve légale هادو عمرك ما سمعتيهم، فوتهم. هنا كاين واحد الكلمة l'emprunt. L'emprunt فين كيتحط؟ Passif. Fournisseur passif. هادي ما عرفناش. هذا عاوتاني passif. هادي شناهي؟ كلشي كيعرف شناهي la CNSS، ما علينا. Crédit d'escompte باقي ما عرفتش non، ولكن انا ما قلتش كريدي، قلت capital emprunt. كون بغيت راه كون قلت كريدي، ما قلتش كريدي، يعني كريدي غادي نفوتوها. Les frais هادو ما عرفتش. واخا terrain، شنو هو ال terrain؟ لا شنو هو ال terrain en général؟ هو البقعة الارضية. واش هاد البقعة الارضية انا ذكرتها مع هادو هنايا؟ لا. شكون اللي قال actif؟ فهمتي علاش actif؟ بمعنى مزيان راه داكشي اللي قلتي، زيد justifier ليا علاش. حيت ال bâtiment باش تكون عندي واش غنخسر فيها فلوسي؟ Bâtiment الارض باش تكون عندي واش غنخسر فيها الفلوس؟ Donc اي حاجة باش تكون عندي غنخسر فيها الفلوس كتكون actif. Bâtiment actif. ديما فكر واش ديك الحاجة واش هي بالنسبة لك فلوس او لا انت باش تكون عندك غتخسر فيها الفلوس. Matériel de transport، شنو قلت قبيلة؟ تسمع كلمة matériel mobilier بلا ما تفكر، actif. كاينه هنا وكاينه هنايا. Titres de participation يمكن ما غاديش نعرفوها. Matière première، matière première شنو matière première؟ مواد اولي باش يكونوا عندي غنخسر فيهم فلوس، actif. Produit fini. Client، نشوف واش déjà شفناه هنايا. فين شفنا ال client؟ ها هو، يعني بالنسبة لينا راه actif. Banque و caisse، ها هي راه يلاه ذكرتها، ما قلنا la banque و la caisse كيكونوا ديما في l'actif. Donc A بقى شي حاجة اخرى؟ Non، هادشي اللي كاين. Alors واحد القضية عاوتاني كاينه، هو في ال prof فاش كيعطي ال bilan اكثر العناصر كيكونوا ديما كينتميو l'actif، ما كيكونوش كينتميو لل passif. عقلوا عليها، العناصر اللي كيكونوا كثر هما ديال l'actif. واخا نشوفوا شي حاجة مثلا les frais de constitution. شنو هما les frais de constitution؟ واش actif ولا passif وشنو هما؟ Les frais de constitution. شنو هي كلمة frais؟ وشنو هي constitution؟ شنو هي frais؟ Les frais شنو هما les frais؟ معروفة. دابا انت بغيتي تشرح لي كل ما كل، انا قول لي شنو هي كلمة frais، بغيت انا نعرف شنو هما les frais. اما هذيك اللي تقول عرفتك باش تشرحي انت كل باش حتى ال constitution، انا بغيتي كلمة frais. شنو هما les frais؟ قربتي؟ عرفتي عمركم سمعتو كلمة frais؟ كيقول لك مثلا les frais d'inscription، شنو هما les frais؟ بحال الواجبات، بحال الواجبات. Normalement وشنو هي كلمة constitution؟ شنو هي constitution؟ Constitution هو التاسيس. Alors les frais، راه شرحت هذه ديك المره، كتنساو بزاف. Les frais de constitution، قلت لك شوفي كلمة frais. دابا هاد les frais de constitution هما باين شي حوايج غادي انا نخلصهم. Normalement فاش كنسمع كلمة constitution عندها علاقة بالتاسيس ديال الشركه. كل شركة فاش كنبغي ناسسها كنخلص شي دواسا، des frais، كنخلص التنبر et cetera. راه هما هادو هما les frais de constitution. Alors هاد les frais de constitution واش خسرت فيهم فلوسي ولا هما غيعطوني فلوس؟ يعني شنو غيكونوا بالنسبة ليا؟ Actif. نفس القضية هنا، فين ما تسمع كلمة frais، واش الفلوس خرجتيهم ولا دخلتيهم؟ خرجناهم، يعني actif. Fonds de commerce، le fonds commercial، هي شرحتها ديك المرة. بحالاش؟ بحال العلامات التجاريه. شنو هي اكثر حاجة معروفة هنا في مراكش في جهة الداوديات؟ لا، واحد الحاجة معروفة بزاف كاينه في شارع على الفاس، كاينه طريق في جهة مرجان، ماليزيا. شنو هي ماليزيا بعدا؟ فين هي؟ القهوة هي خدامه، علاش؟ وشنو بقى منها؟ السميه، وراه داك هو ال fonds de commerce. ودابا هذيك السمية تقدر تبيعها في اي بلاصة اخرى في الداوديات وتكون معروفة. Donc ال fonds de commerce بحال هو العلامة التجاريه، كو ديك السمية كيكون عندها client ديالها، كيكون عندها كلشي ديالها. Donc fonds de commerce واش الا بغينا غنخسروا فيه الفلوس ولا لا؟ Donc بالنسبة لينا actif. شوف واش كاينه شي حاجة اخرى غنخلي راسي. شنو installation technique؟ صحيحه. فاش كتجيب مثلا des machines، انت عندك واحد l'entreprise كتجيب des machines، راه ماشي انت اللي غادي تركبهم، تقدر تجيبهم مثلا démontés، انت كيخصك تعاود تركبهم. Donc داك التركاب ديالهم هو اللي كيتسمى installation technique. بحال مثلا التركاب ديال الماء، ديال الضوء، ديال ال chauffe-eau، ديال الثلاجات et cetera، هادو كلهم عبارة على des installations techniques. علاش درت علاش اعتبرتهم actif؟ حيت غنخسر فيهم فلوس. عقلوا هي هاد ال logique، الحاجة باش تكون عندي ولا باش ندخلها l'entreprise غنخسر فيها فلوس، راك بالنسبة ليا actif. Titres de participation، شكون اللي كان économie هنا؟ Donc ما غتعرفوش titres de participation، غادي نخليها صافي. Donc اكثر الحوايج ها هما باينين. CNSS، شنو CNSS؟ النظام الاجتماعي واش actif ولا passif؟ اللي قال شي حاجة يجي يستيفي. واخا crédit d'escompte، crédit d'escompte حنا غادي ناخدوها. واخا غادي نخليو passif حتى نشوفو بلاصتو في plan comptable. La CNSS دابا نتوما غتمشيو بداك ال logique. دابا ما تنساوش ال CNSS راه ماشي سلعه، كنخسروا فيها الفلوس باش، ولكن بلاتي باش اش كيرجعوا لينا. Donc la CNSS بالنسبة لينا واخا ال fournisseur مثلا شنو كيعطينا؟ السلعة، ولكن حنا بالمقابل حنا كنعطيو الفلوس. Donc راه حنا نقدروا بهذا ال logique نقدر نقول لكم ال fournisseur راه انا كنعطيه الفلوس، ولكن شكون اللي اكثر اهمية؟ واش حنا ولا هو؟ هو بالنسبة la CNSS شكون اللي اكثر اهمية؟ واش مهمة ولا لا؟ واخا la CNSS قلت لكم ماشي سلعه، ما تشوفوش بداك المنطق ديال انا كيخصني نعطي الفلوس باش يرجعوا لي. Non، la CNSS عبارة على واحد ال service، ولكن هذاك ال service واش ديما غادي يبقى تابعني او لا نقدر نتعامل معاه مرة هي مرة لا؟ La CNSS ديما هي هي شي حاجة. شوف ماذا بدير مثلا شركة ولا entreprise، الناس اللي خدامين عندك ضروري خصك تكون مديكلاريهم. Donc la CNSS كتعتبر passif. شوف اي حاجة تابعه للدولة، بحال مثلا la CNSS، كتلقى مثلا TVA، كتعرفوا ال TVA، هذوك كلهم عقلهم، هذوك راه كلهم كيتعتبروا passif. علاش؟ حيت la CNSS نشرح كي بالماء والضو، الماء والضو راك غادي تخلصو، ولكن علاش غادي نعتبروه مثلا passif؟ حيت الا ما كانش هو ما غاديش نخدمو. واخا انت راك غادي تخلصو، ولكن الا ما كانش هو par départ ما غاديش تخدم. نفس القضية بالنسبة la CNSS، الا ما كانش الضمان الاجتماعي وما كانش عندك ذاك ال cadre légal، يعني الاطار القانوني في الشركه، راه ما عندكش الحق في الخدمه. donc هادو بالنسبة لاي حاجة كتكون تابعه شوية للدولة كنكونوا كنعتبروها من ال passif. اما شي حاجة السلعة اللي تقدر نعوضها، تقدر تكون ما تكونش، كنعتبروها actif. صافي. donc واش باقا شي حاجة ماشي ال réserve؟ واخا، انا ما غنشرحش هاد الكلمة réserve facultative، ما غنشرحش كلمة réserve légale، mais بالنسبة لكم نتوما فين ممكن يكون؟ واش actif ولا passif؟ شوف، بازيو غير على كلمة réserve. شنو هو ال réserve؟ احتياط. ال réserve هو الاحتياط. l'entreprise ماشي كنحتفظوا de conservation، اما ال réserve حاجة بوحدها. normalement ال réserve ديالها اش غادي نكونو كنديرو؟ الشركة ال réserve ديالها اش تكون كدير؟ كاين réserve ديال الفلوس، ما كاينش réserve ديال السلعه. ماشي بحال réservation مثلا ديال l'hôtel ولا سميتو. هنا كندوي على الشركه. الشركة شنو غادي تريزيرفي؟ شنو غادي تخلي كاحتياط؟ انا قلت كلمة احتياط باش تفهموا اكثر. الفلوس. واخا، هاد الفلوس بالنسبة لينا فين كاينين في ال bilan؟ في l'actif ولا في ال passif؟ donc ال réserve شنو غادي يكونوا؟ عبارة على des passifs. عقلوا عفاكم، هذه قليل les profs اللي كيديروا، ولكن حنا بقينا في هاد l'exercice باش نهضر عليها. كاين réserve légale وكاين réserve facultative، هما بجوجهم عبارة على احتياط ديال الفلوس. غير ال réserve légale هو واحد الاحتياط كديروا الشركة صحة منها، كتجبرها الدولة باش ديما ما تخسرش الفلوس ديالها، تخبيهم. ال réserve facultative كيكون اختياري، donc هذا اجباري على الشركه، تسمى réserve légale، وهذا اختياري، وهما بجوجهم عبارة على اش؟ على passif. علاش normalement هي غدير ال réserve؟ باش واحد النهار الا احتاجت الفلوس تلقاهم عندها. donc شنو غتحتاج؟ غتحتاج الفلوس، والفلوس راه كيكونوا في ال passif. واضح؟ حاجة اخرى ممكن تلقاوها بزاف هي titre de participation. انا غادي نشرح شنو هو titre participation، نتوما نخليكم تقولوا لي واش actif ولا passif. كتعرفوا الاسهم ياك؟ سامعين بهم؟ شنو هما اللي كيتسموا بالفرنسي اش؟ les actions. شنو هما الاسهم؟ واش كيليقوا الشركات؟ ماشي هذا هكا السهل. اسهم، normalement شي شركة كتحتاج الفلوس، اش غادي دير؟ قبل دغيا شي بلا شنو غادي دير؟ عندنا جوج ديال الحوايج. الشركة محتاجه الفلوس، bien sûr خاصها تمشي تقلب على الفلوس ياك؟ donc هاي عندنا واحد l'entreprise وعندنا واحد الشخص، هذاك الشخص غادي يعطي للشركة الفلوس، بالمقابل هي خاصها تعطيه واحد الورقة ياك؟ هذيك الورقة شنو مكتوب فيها؟ عبارة على ضمانه ديال ديك الفلوس. هنا كاين واحد القضيه، ديك الورقة جوج ديال الانواع، تقدر تكون اكسيون، تقدر تكون كما تسمى ب l'obligation. هاد الكلمات غتوليو كتسمعوهم بزاف. mais اشنو الفرق بين هادي وهادي؟ الا الشركة خدات الفلوس وعطات لهاد السيد ورقة والورقة كانت اكسيون، داك السيد ما غيتسماش مسلفها، غادي تسمى شريك، actionnaire. كيفاش شريك؟ يعني ما غاديش يجي واحد النهار ويقول له ردوا لي فلوس، non، كيولي شريك. شريك فاش؟ كيولي شريك معاها في الربح، في ال bénéfice، في ال gain وفي ال perte، في ال gain وفي ال perte. صافي. الا عطاها الفلوس وعطاتو الورقة وديك الورقة كانت كتسمى اكسيون، داك السيد ما كيتسماش مسلفها، كيولي معاها شريك. قلنا فاش شريك؟ شريك في الربح وفي الخساره، ما يبقاش يسول فلوسه. اما الا عطاتو ديك الورقة وكانت obligation، ما غيتسماش شريك، غيتسمى غير سلف، غير مسلفه. يعني غيوصل واحد النهار وغادي ترد ليه فلوسه plus واحد الفائده. ولكن حنا شنو سمعنا في التمرين؟ سمعنا كلمة titre de participation. titre de participation هو نوع من هاد les actions. alors شتي دوك les actions هما جوج ديال الانواع. كاين واحد النوع الا خديتيه كيبقى عندك مده اكثر من عام، وكاين واحد النوع كيبقى عندك مده قل من عام. يعني بحال غادي نقولوا هنا شريك ديال اكثر من عام، وهنا غيكون شريك قل من عام. الا كان شريك اكثر من عام كيتسمى TP او لا titre de participation، او لا عطينا ديك الورقة وغيكون كان غيكون معنا غير شريك في قل من عام. كتسمى TVP، titre de valeur de placement. عقلوا عفاكم على جوج كلمات و j'espère تكتبوها. الا سمعتي كلمة titre de participation، titre de participation راه هو عبارة على اكسيون، ولكن اكسيون باش كيتميز انه مولاه شحال خاصو يبقى عنده باش يعاود فيه البيع مده اكثر من عام. اما الا خدا واحد l'action وعنده الحق يبيعو في مده اقل من عام كيتسمى TVP، titre de valeur et placement. هادي TP. دابا هاد les TP حنا نتكونسونطراو على TP، واش actif ولا passif؟ هاد titre de participation اللي ذكرونا هنا في التمرين واش actif ولا passif؟ علاش actif؟ وراه حتى الفلوس راه كاين فيها الفلوس اللي كدوز اكثر من عام وكتكون كتنتمي لل passif. يعاود فكر انت كشركة تقدر تشري des actions ديال شركة اخرى، باش تشريهم غتخسر فيهم فلوس ولا لا؟ يعني اش actif؟ الله يهديكم، هادو عبارة على actif صافي بجوجهم، غير هادو كيكونوا في ال classe جوج، دابا نشوف من بعد les classes، وهادو كيكونوا في ال classe ثلاثة. غنشوف في exemple اخر عاوتاني نفس القضية، عطاو exercice وبغاو يعرفوا واش شكون لي actif شكون لي passif. يلا frais de constitution déjà شلنا بحالها actif. شي حوايج انت غيبقاو ديما كيتعاودوا قدامك. frais de publicité، فين ما تسمع كلمة frais بلا ما تفكر اش actif. Fonds de commerce مني ما هضرتوش فيها كاملين نخليها. Bâtiment actif، غادي نرجع لها. Matériel قلنا فين تسمع كلمة matériel mobilier actif، donc actif actif actif. Marchandises السلعة، السلعة باش تكون عندي غادي نشريها، donc actif. La banque la caisse هادو déjà. Capital déjà قلت لكم. Réserve passif. واش كاين شي حاجة اخرى لتحت؟ L'emprunt passif. Fournisseur CNSS passif. يعني الا لاحظتوا غير كتعقل على شي حوايج واش هما actif ولا passif تلقاهم كيتعاودوا في الثاني. Fonds de commerce عطينا المثال ديال ماليزيا، باش انت تشري هذيك السمية غتخسر فيها الفلوس، donc بالنسبة لينا راها actif. يعني فاش كديطايي شكون اللي actif شكون اللي passif، كتجي للطابلو ديالك ديال ال bilan كتحط كل حاجة في بلاصة، وفي الاخر شنو خاصك تلقى؟ L'égalité. هذه هي ال chapitre الاولى. Exercice اخر دابا اللي سولته هو اللي غادي يجاوب صافي. Local commercial، عرفتكم اللي سولت اش علاش شنو هو ال local؟ بعدا نفهمو شنو هو ال local. Local commercial شنو؟ شوف هي كلمة local شنو كتعني كلمة local؟ وباش عرفتيها actif اش؟ حيت بانت كلمة commercial. واخا انا نقول لك local هو المحل، donc commercial تجاري، محل تجاري، محل تجاري actif ولا passif؟ Donc باش يكون عندنا باش نبداو الخدمة ديالنا غنحتاجو المحل ولا لا؟ وإلا كنت غنحتاج المحل غنخسر فيه فلوس، يعني شنو غادي يكون؟ Actif. Heureusement اللي كتكون فين قلنا كلمة mobilier و matériel اش بلا ما نفكرو ا ا ا marchandises actif، matériel باينة، créance client علاش؟ صافي انت شتي client صافي مزيانه. Banque ou caisse actif actif، emprunt passif، fournisseur passif. ناقصه شي حاجة هنا capital. عمرك شي نهار تشوف بحال هكا وتمشي تصايب ال bilan، الا ما لقيتيش ال capital عرف راه كاين شي حاجة ماشي. Normalement هنا راه كاينه حيت la date الاخر تاع العام نخليها، mais ديما في جميع التمارين خاصهم يكونوا عاطينك ال capital. هنا ما عطاوش، بغاك نتوما اللي تجبدوا ال valeur ديالو. Mais غير دابا انا كان l'objectif ديالي هو انني نعرف ونتاكد انكم وليتو كتفرقوا بين l'actif وال passif. ديما كاين غادي ديرها في دماغك، ديما كاين. حاجة اخرى، ال bilan ديالنا من عام لاخر العام. دابا نعاود نهضر على هاد اللقطة ديال الاخر العام. Alors غادي ناخذ دابا شي exercice بسيط. واخا ناخذ هاد الامثلة اللي كاينين هنايا عاوتاني. Capital social local الدرب عمر، magasin de stockage garage علال، mobilier. هنا خلي قراو divers mobilier. شفتو كلمة mobilier مزيان، ولكن dans son habit personnel. يعني اش؟ ان هادشي اللي تشرى واش الغرض ديال الخدمة ولا غرض شخصي؟ ما خصوش يدخل في ال bilan. ما عندي لا، ما خصوش يدخل، حيت انت ال bilan اللي كديري راه كيكون ديال الشركة ماشي ديال الاغراض الشخصية. هنايا une voiture à usage commercial، واخا ديال الشركة ولا الشخصية؟ و actif voiture الطوموبيل غنخدموا بها. هنا قال لك un camion pour livrer ses clients، الخدمة بعدا ولا actif. Une voiture au nom de son fils médecin، ما داخلاش. علاش؟ حيت ديال ولدو، d'accord، يعني الشخصية. Un stock de marchandises actif. Des tableaux des peintures de son habitat personnel، ما داخلاش. Des créances sur clients. واحد الكلمة هنا شنو هي دي؟ TVP. وال TVP ها هي يلاه كنت كنهضر عليها هنايا. اشنو قلنا؟ قلنا كاين TP و TVP، وبجوجهم اش؟ Actif. Donc هذه راها actif. هو هذه القضية، وما تنساوش حيت خاصها تكون على السمية ديال ال commerce ديال درب عمر، وكانت الشخصية ما كناش غادي نحطوها. Il possède dans son portefeuille personnel، صافي شنو كلمة personnel ما نكملش. Il possède dans le compte bancaire de la société درب عمر une somme، هذه actif ولا passif؟ باش من سميه، واخا وباش من سميه درب عمر، واخا ها هي فلوس ياك، هاد الفلوس فين محطوطة؟ يعني هذه راها كتمثل لينا la banque. Que la banque عقل عليها، فتسمع la banque يعني حاطين فيها الفلوس، و la banque actif. Dans les caisses de son commerce il y a une somme. دابا نتوما شفتوا الفلوس، شتي الفلوس قلتي passif، non هذه راها كتمثل اش؟ كتمثل la caisse، و la caisse راها actif. Il a ouvert un compte chèque postaux au nom de la société، هذه بسميت actif. ديما البلايص اللي كنحط فيهم الفلوس راه بالنسبة ليا actif. Il a procédé à divers aménagements. شنو هو aménagement؟ شنو هو aménagement؟ هو اعاده الاصلاح. فاش كتدخل على واحد البلاصة مثلا كتكري شي magasin، ماشي بالضرورة ديك ال magasin تلقاها كيف بغيتي، غادي تلقاها شوية مرونة، surtout الا كان خدام فيها شي واحد قبل منك. اشنو كيخصك تعاود دير ليها؟ اعاده الاصلاح هو ال aménagement. De son magasin à garage علال pour une somme ديال 40000 درهم. هاد ال aménagement، هاد الاصلاحات ديال الشركة ولا شخصية؟ ديال ال magasin. هو اصلا شنو مشى يدير في كراج علال؟ هاد الشركة فين مديوره؟ راه مديوره في كراج. ها انتم كتسمع كراج علال وكتسمع كلمة بجوجهم فين كاينين؟ في كازا. اما كون كان شي حاجة personnelle، نتوما سمعتوا كلمة واخا magasin شنو غيدير بها؟ غرض شخصي، ما عنده ما غادي يدير بها. غير سمعتوا كلمة اصلاحات قلتوا شخصي، non هذه على قبل الخدمة. علاش؟ حيت قال لك de son magasin، ال magasin ديالو ديال من؟ ديال الشركة. Donc هاد ال aménagement، هاد الاصلاحات actif ولا passif؟ علاش؟ خسرنا فيهم فلوس مزيان. Donc دابا وليتو كتقدروا غير بال logique كتفرق واش actif ولا passif. هنا شوف معايا compte bancaire اش هضرت عليه. Il a emprunté une somme ديال 100000 درهم. هنا شنو كاين؟ L'emprunt. ولكن شوف علاش، pour acquérir une villa à عين السبع، ما داخلاش. ردنا البال. هنا شنو قال لك عاوتاني؟ ها هو راه تسلف جوج مرات، ولكن هنا باش فيلا في عين السبع ما عندنا ما نديرو بها. ولكن هنا راه علاش تسلف؟ قال لك بسميت الشركة، يعني الخدمة ولا personnel؟ Emprunt. Il doit à ses fournisseurs des marchandises. لا ما نكمل. سمعت كلمة اش؟ مزيان دابا. يعني اللي غيبقى عليكم هو من بعد تولي ت concentrer غير في دوك les valeurs. بلاتي، بحال هادي شحال هي؟ شحال هو هاد ال montant؟ هاد الاعداد اللي كيكونوا ورا الفاصلة راه ما محسوبينش، راه كناخذوا غير هاد الاعداد. صافي، عندك شي واحد شي نهار يغلط ال prof فاش كاتب، بحال مثلا هادي شحال هي؟ 10000 درهم، هنا راه كاينه virgule، donc هادو ديرهم بحال ما كاينينش. donc من بعد قلت لك غيبقاو تاخذوا هاد les éléments وكت classer هم في ال bilan ديالنا، شكون اللي actif، شكون اللي passif، وفي الاخر شنو خصك تلقى؟ l'égalité. هاد l'application: le 1 janvier 2002, la situation active et passive de l'entreprise Alpha se présente comme suit. قلت لكم ديما اول حاجة في التمارين هو ترد البال la date، الاول العام ولا الاخر العام، حيت الاخر العام عنده هضره بوحده. الاول العام، le 1 جونفي 2002، عطاونا des éléments، capital et cetera. من بعد قال لك عطيني ال bilan تاع الاول في العام. اول عملية كنديرو شنو هي؟ شنو هي اول l'annexe؟ كتمشي للجنب وكيخصك تحدد شكون اللي A، شكون اللي B. Capital، un terrain، un bâtiment، véhicule utilitaire. شنو un véhicule؟ شنو véhicule بعدا؟ كلمة véhicule بلا، المهم شي حاجة كتحرك au niveau ديال ال transport، actif ولا passif؟ Actif. Divers matériel de bureau. علاش زادو كلمة divers؟ كي راه كاين اش بحال ما محدينش اش كاين بزاف، يعني جامعين كلهم في حاجة وحده، ولكن اللي مهم لينا واش actif ولا passif؟ Actif. Stock ديال matières premières، actif ولا passif؟ Actif. Des fonds déposés en banque، actif. Des espèces en caisse. هادو شوف، راه بالنسبة لهادي، هادي راه هي la banque وهذه هي la caisse، هي كيبدلوا السميه. Les clients lui doivent، actif. Il a emprunté، بلا ما نكمل اش، passif. Il doit à ses fournisseurs et taxes de l'État. شنو قلنا قبيله؟ لاحظ معايا، ال fournisseurs باين passif، ياك؟ اش كتعني هادي؟ شنو هما les taxes à l'État؟ شنو هما les taxes؟ هما الضرائب. الضرائب اللي ما نخلصوهم، اي حاجه، اي engagement تاع الشركة تجاه الدولة كتعتبر passif. تيكون بغاوها تكون، ما كانوش غيجمعوها في سطر واحد، هما جمعوها، يعني راه بجوجهم passif. دابا انا سهلت عليكم، بينت لكم l'actif وال passif، ياك؟ يلا صايبوا ال bilan. كما قلت لكم غادي نخدموا غير على modèle simplifié. المهم هو اننا نحطوا كل حاجة في بلاصتها وفي الاخر تكون عندنا l'égalité. ال capital فين غيكون؟ Donc هو اول حاجة كنبداو بها. Donc bien sûr غادي نجيو نكتبو par exemple هنايا capital، شحال la valeur ديالو؟ 700,000 درهم. هنايا شوف، ماشي غنبداو نقزو مرة actif مرة passif، كلشي خصنا نحطوه في بلاصتو. يعني باش بديت بال passif نكمل ديال ال passif. شكون هو العنصر الاخر اللي هو passif؟ عبارة على اش؟ L'emprunt. Donc ها هو، شحال هي؟ 300,000 درهم. شنو كاين عاوتاني؟ كاين عندنا fournisseurs، شحال la valeur؟ 53,400، 480، 51. 51,480. باقا شي حاجة أخرى؟ كاينين les taxes ديال l'État، 29,160. عفاكم total شحال لقيتو؟ صحيح، اللي لقى هادي صافي راه عنده صحيح. من بعد شنو غادي نديرو؟ غناخدو كاع العناصر ديال l'actif puisque كتار، واش غنديرو؟ غادي نكتبوهم هنايا بنفس الطريقة ب la valeur ديالهم، وفي الاخر شحال خصني نلقى؟ حتى هو خصني نلقى نفس الخارج، 180,080,640. اللي ما لقاهاش ولاقي راسو كاتب هادشي كله يعرف راه عنده هي مشكل هو في ال calcul ديال الحساب، ما راه هادشي اللي غادي تلقاه. صافي، donc هادشي اللي كاين pour هاد la séance، كو خدمنا غير على. ال bilan تاع الاول العام. La séance الجاية غادي نخدمو des exercices على ال bilan تاع الاخر العام وندخلو في ال chapitre جديدة ديال ال journal. دابا انا بالنسبة لي غير غادي ندقه دقه، من بعد فاش غن avancer في les exercices غنحاولوا نديروا ال bilan اللي كيطلب في l'examen. كما قلت لكم، هذا هي modèle simplifié.